اليوم أصدقائي سوف نتعلم خطوة نقل البرمجة الموجودة في هذا الزر إلى النموذج. Today my friends will learn the steps that will be taken to transfer the programming found in this button to the form. لدينا هذا النموذج الذي تم دراسته في المراحل السابقة. كانت مهمته التنقل بين الأوراق وإظهار النموذج. البرمجة الموجودة في هذه الأزرار سوف نستعيض عنها بالبرمجة الموجودة في هذا الزر. We have this button that was studied in the previous stages. Its task was to move between the papers and show the programming form in these buttons. We will recover from it with the programming in this button. الخطوات بسيطة جدا. يجب أولا دراسة واجهة الفيجوال بيزك الموجودة في الإكسل. عندما نستعرض ما يوجد لدينا النموذج الأول، ويوجد لدينا النموذج الثاني، ويوجد لدينا رقم 1 ورقم 5. The steps are very simple. First, we must study the Visual Basic interface found in Excel. We review what we have. We have the first model, and we have the second model, and we have number 1 and number 5. في البرمجة الأولى لدينا التنقل بين الأوراق، وثم لدينا كتابة نص معين في خلية معينة، ثم إظهار النموذج الأول. يمكن حذف هذه البيانات لكي نستفيد فقط من برمجة إظهار النموذج الأول. إذن النموذج الأول يجب أن نذهب إلى الأزرار الموجودة في النموذج الأول. In the first programming, we have to move between the sheets and we have to write a specific text in a specific cell and then show the first form. إذن الزر الذي تم برمجته في الورقة الثانية، هذا الزر مهمته فقط إظهار النموذج الأول. So the button that was programmed in the second paper, this button is only tasked with showing the first form. اليوم سوف نربط البرمجة الموجودة بين الزر الأول والزر الثاني الذي يقوم بعملية نسخ الفاتورة. نحن في الدروس الماضية أتممنا المهمة عندما نقلنا مباشرة على الزر الموجود ضمن خلايا الإكسل. اليوم سوف ننقل هذا الزر لكي يتم تنفيذ البرمجة
عن طريق زر من الأزرار الموجودة في النموذج. Today we will set the programming existing between the first and second buttons that perform the process of copying the invoice. We in the past lessons completed the task when we directly clicked on the button in the Excel cells today. We will transfer this programming in order to perform the programming through one of the buttons on the form. البرمجة الموجودة في هذا الزر موجود في القسم 5. نقوم نحن بنسخ هذه البيانات من قسم 5 ونضعها ضمن برمجة هذا الزر. لنقوم بإخفاء هذا الزر لكي يبقى لنا البرمجة الموجودة هنا. فإذا تمت برمجة النموذج الأول لكي يقوم بنفس مهمة الزر الذي كان موجود في الورقة 4. The programming in this button is in section 5. We copy this data from section 5 to the button in form 1. The first model now performs the same task as the button that was in sheet 4. لنجرب مع بعض البرمجة الجديدة. نقوم بنسخ هذا الزر ووضعه بالورقة 4. الآن عندما سوف ننقل على هذا الزر سوف يظهر لنا النموذج، ومن النموذج سوف نقوم بنسخ بيانات الفاتورة.
تم تجربة التعديلات التي أجريناها اليوم بنجاح. نلتقي غدا إن شاء الله مع معلومة جديدة. The modifications that we made today have been successfully tested. We will meet tomorrow, God willing. What new information is available?